مرحبا، أنا نزار من اعزف.com، واليوم راح نسمعكم إيقاع اسمه كراتشي، وزنه 2/4، وراح نسمعكم إياه بضرباته الأساسية بدون أي تشكيل. شكرا.